حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد لكم أشتاق رؤيا حبيبي محمد في كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيها محيا بمحمد لكم أشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيها محيا صلوا على حبيبنا محمد نور الهدى صلوا وسلموا كما صلى الإله وابتدى وكونوا مقتدين بخير المرسلين عسى الرحمن يجزينا بهادينا محمد حبيبي محمد كم أشتاق رؤيا حبيبي محمد ففي كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو وألقى منام أرى فيها محيا حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد لك مشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو ألقى لرؤيا منامي أرى فيه مخيا حبيبي محمد لك أشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيه مخيا حبيبي محمد لك مشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليومي به أسمو ألقى لرؤيا منامي أرى فيه مخيا صلوا على حبيبنا محمد نور الهدى صلوا على حبيبنا محمد نور الهدى صلوا وسلموا كما صلي على إله ابتداء صلوا وسلموا كما صلى إله ابتداء وكونوا مقتدين بخير المرسلين عسى الرحمن يجزينا بهادينا محمد حبيبي محمد لكم أشتاق رؤيا حبيبي محمد شفيع كيف أنسى أتوك ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيه مهيا زياء شريف متى تصف عينا ذكرت خطاء فعان هم دنيا سيبكى هداه سنا درب ومخيا أصلي عليه وأخيا في وسايا
صلوا على حبيبنا محمد نور الهدى صلوا وسلموا كما صلى الإله وابتدى وكونوا مقتدين بخير المرسلين عسى الرحمن يجزينا بهادينا محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.